مرحبا، كيفكم؟ أكيد كتير مبسوطين إن أنا معكم. بس لورا عشان جبت مشترياتي من SHEIN، راح أفرجيكم إياها وإنتو راح تشوفوها إذا حلوة. متحمسة تفتحيها؟ كتير. وأنا متحمسة أكثر منك. لا أنا. يلا افتحي. أول واحد هو هاي للشعر، هنفتحها عشان نشوفها، وأنا أصلا مش عارفة لإيش، نسيت لإيش، بس بتذكر إنه أنا شفت على ال SHEIN هدول في كتير أشكال منهم هيك وهيك. بدي أجرب أحلى وحدة، هاي أحلى وحدة صح؟ هاي أحلى وحدة، أحلى إشي إنه كلهم pink. إيش هاي؟ أساعدك فيها؟ يلا يلا يلا، هاتي شوي، هاي أظن هيك. شوف هاي يمكن حلوة؟ أها بس هيك. يلا خليها. okay هلا بدي افرجيكم هذا الاشي. هلا طلعته من الكيس، وهذا خرز كتير لونه حلو وكله لونه زهري، كتير حلوين كتير بجنن عند اصحابكم. هلا دور هاي العلبة، علبة عشان نحط فيها كل الخرز. كمان بنقدر نقيم كل رف، عشان هذا إذا كان في كتير خرز نحطه بجهتين. وهون في هدول هم لما نعمل صور ونخلص بنحطهم بهدول الأكياس كتير. وهدول الخيوط في كتير أنواع منهم بجننوا. هون يمكن بآخر الفيديو يمكن نقدر نعمل صورة واحدة. وهي بكلة للشعر للمدرسة. وهاي هدول عشان تقدر تعمل السلسال يقعد يسكر ويفتح يسكر ويفتح. وهاي للشعر. كيف ماما هاي؟ هاي زي هدولاك نفس المبدأ، بتشد شعرك لورا. okay هذا ال lunch box تفرجيكم اياه، افتح كلياته عشان افرجيكم اياه. انا اصلا ما بعرف كيف شكله، بس لنشوف انه هو كثير متحمسة. انا بعرف انه هيك شكله من برا، بدي اشوف كيف شكله من جوا. افتح لك اياه، افتح لك اياه ماما. الاشي بدنا نشوف هذا الاشي كيف. okay هيك نفس الاشي من الجهة الثانية، نفس الاشي من الجهة الثانية، نفس الاشي من الجهة الثانية. اوه وهاي في هاي عشان نحط فيها ايش ما بدنا. وفي شوكة ومعلقة تكون هيك. بدي افرجيكم ال lunch box من جوا، كتير حبيته. هلا خلينا نسكره ونشوف ايش ضايع. سكر هيك كمان سكر، وخلينا نشوف هذا. okay هون في خرز، هون في من ورا علبة خرز. في كمان اشي؟ لا فاضي. هاي المرة جايبة كل الخرز لونه pink. هالمرة بس اليوم. وكل أغراضي يمكن لونها pink، إنه حاسة إنه في كتير أغراض لونهم pink. اليوم كلياتها أنا كتير متحمسة، مش عارفة وين تخبيهم قد ما هم كبار وأشياء. كتيرة. فينا نشوف وين رح نخبيهم، لأنه هذا غرفتي صغيرة ما رح نقدر نحط اشي واحد يعني. فخ منيح انه في مطبخ عشان نحط ال lunch box بالمطبخ. Nice. وهذا فرجيتكم كل اشياء ال pink ونص اشياء مش pink، حتى فلوستي pink. وهيك كان الفيديو اليوم. إذا حبيتوا حطوا like، وأكيد حطوا كمان subscribe، ويلا bye.